شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم فيديو هو سلسلة جديدة وروعة راح اسويها وياكم، اللي هي سلسلة مغامرة في ماينكرافت. ويعني هذه السلسلة هي انه ابني وياكم واحكي وياكم او نبحث عن شيء او نسوي شيء او اعمل لكم شيء وراكم اياه. والان راح اعلمكم اول شي بهذه السلسلة، راح ابني بيت الهالوين قريبا، وايضا هسه راح ابني بيت بسيط هنا. وهذا العالم راح يكون عالم مغامرة في ماينكرافت اللي راح اسوي بيه كل شي هنا. وهنا وطبعا هاي الموسم الاول، اذا قدرت اسوي موسم ثاني. okay، اول شي قبل لا نبدأ بالبيت راح اراويكم شي، راح اعلمكم شي. okay، نسوي هنا بهذا المكان بام. okay، هنا راح نسوي اول شي لازم نجيب شجرة من هذن الصغار. وينهن هذني؟ وين هذني؟ هذه كانت او هذه، no، لا تستخدموها هذه، وتقدرون تستخدمون هذه وهذه ايضا وهذه، اي هذه همينة وهذه، بس هذه no وهذه no. okay، احنا راح نستخدم الشجرة مالت شنو نستخدم؟ يا شجرة، انا اقول حنشوف هذه الشجرة ما استخدمتها. خلي ونروح بعدها لهذا، وبعدين نختار هذه الابيض. Okay، راح نختاره ونسوي هيج، يعني بس يكون بعيدين، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. الآن شوفوا صار عندنا شجرة حلوة. طبعا هي تقدرون تسوون اي شجرة اللي راح احطها هسه هنا، تقدرون تسووهن. طبعا هي هاي اساسية، البيضة اساسيا ان هي تسويها. خلي نروح لهذه، تلقوهن جوا ويا الورود. راح احط الاشجار اللي تصير، هذا ما جربناها، راح اقفلها هنا، وهذه وهذه ايضا، وراح اجرب وحدة وحدة وياكم. Okay، صار ايه. Okay، هيا نجيب هذا الابيض okay، نسوي منطقة بعد شوية حتى هذيك منطقة كلها تصير إلي ولمغامراتنا وبنائنا. Okay، هذه سويناها فما راح نحتاج، okay، ما راح نحتاج إلها. Okay، هذا وهذا وهذه نكون بعيدين. شجرة بالقاع قصيرة، كلش صغيرة. Okay، نسوي الشجرة اللي يمها، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، ونسوي هيك. Wow، وهذه أكبر شجرة. طبعا صاير ظلمة، ما أدري ليش. عادي، أقدر أحط ضوء ويصير عدل. Okay، بس نستخدم هذه، إن شاء الله تكون زينة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. Okay، اختفى الظلام. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، بام. Wow، حلوة. Okay، اذا سوينا هنا هذه، okay، هم تصير انه هاي هنا، اقدر اكسرها. Okay، هذا okay، وهسه ما استخدمناها. Okay، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، نكون بعيدين شوية، بام. Okay، حلوة الشجرة. Okay، ونجرب اخر شجرة. Okay، ما راح احطها، بس هاي ليش؟ ها، الا هذه، الا اربعة يمكن. No، هذه ما قاعد تصير هذه، بس ما كانت تصير من ساعة مع وياي. No، okay، صارت، بس مو حلوة. احلى اذا حنشوف فيها هي احلى شجرة. انا اقول هذه الكبيرة كلش، وهذه ام الجذع الابيض اللي هذه، والكبيرة كلش اللي هاي. بس هذين الاثنين حبيتن اللي راح احطن بس هنا. بام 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 بام، تتا. بس هذني عجبني. والآن راح نروح نبني بيتي اللي راح يظل دائما. Okay، نختار. وين منطقتي؟ منطقتي، وين منطقتي؟ Okay، هات هات، عندها من هذه الشجيرات. هذه منطقتي، صافية وحلوة جميلة. Okay، اول مواد راح احضر مواد البناء وارجع لكم، او لا، ظل وياي احسن، حتى اراويكم مالتي. راح ابني بيت من الخشب. خشب هذا احلى ما بانية منه. No، انا ما عجبني هذا الخشب. Okay، راح نشوف خشب ثاني. Okay، راح ابني من هذا الخشب. وينه؟ هذا، no، هذا. Okay، ونجيب درج من لونه هذا. باقي الاشياء بعدين اراويكم اياها، بس نختار هذا. انا احب من هذا، ونختار بعدين، اختار الاشياء. سأبدي البناء. اول شي راح اسوي هيج، يعني ما اعرف. Okay، هيج، يعني يكون هذا منتصف. هسه راح تشوفونه. طبعا هو هذا البيت. Okay، هيج، بعدين نسوي له هيج. لا، هنا، وهاي هنا اثنين، هنا وحدة. بعدين راح نسوي شلون؟ ها، هيج. لا، بعد وحدة، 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 وحدة. Okay، ما ادري. Okay، اسفة، راح نبني البيت. Okay، رحت ابعد يمكن. Okay، هسه نسوي له هيج، هيج وهيج. Okay، انا هذا التصميم احب هيك اسوي البيت بفيكة. Okay، راح نسوي الفيكة من هنا همينة. واحد، اثنين. No، مو هاي، هيج، ونسويها قدامها. ايش قد يبغى هناك؟ اثنين، يعني هيج. Okay، هيج. No، هيج، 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 يعني يصير. صار الليل. خلينا ننام ونرجع لكم حتى ما طولت عليكم. نمت ووراها قلت خل ابني هذا شوية هيجي وابدي بالفيديو. هسه راح نسوي هيج بعد مرة الثانية راح نسوي هيج بعد. راح تقولون لسه تسوين هيج؟ هذا هو الطابق الثاني. راح اقصر شوية. هذا هو الطابق الثاني. انا ابني، ما ابني اي شي، بس الاضلاع، حتى بعدين على كيفي اسوي البيت. Okay، شنو رايكم تروحون حتى ما اطول عليكم وترجعوا لي؟ للأسف يا بنات، راح البيت، ما اقدر القاه بعد، ضاعت. رحت اجيب موارد وضاع البيت. دا اكذب عليكن، هذا هو البيت. تعبت هواي، وقفت التصوير هواي هواي كلش. Okay، هسه اشوفكم منظر من جوا. انا ما حطيت فيه. الحلقة الجاية راح احط لكم قصدي الحلقة الجاية راح أثث، أسوي حلقة تأثيث البيت، بيت المغامرات. شنو هذا؟ مطر. Okay، هذا مطر. Okay، من فوق هيج، هذا الابيض استخدمته. Okay، هذا شلون رحتي؟ بس اذا نستعملهن غلبت هذا الابيض، هذا اللي هو هذا، لكن بالغلط خذيت هذا، بس المهم فادي حلو من برا وهذه البوابة، وهناك هيك هذني، اكو اشياء هنا وهنا، مثل هنا. ومثل ما تشوفون الطابق الثاني صار. هذا الطابق الثاني بسيط، مثل نكمل البناء وياكم. اخلي نص ثلاثة أظن. أنا إيه، هاي ثلاثة أظن، ثلاثة. واحد، اثنين، لا، أنا واحد. 8، 3، 1، 8، 3، 1، 8، 3. okay، وش قد بقى؟ 1، 2، 3، 4، 4. okay، 4. سوي من هذا. ونفس الشي هناك راح اسوي. اقفل شوي لان دقائق 10 وانا راح اطول الفيديو 15 دقيقة. شوفوا يصير ظلمت الدنيا. اوريكم منظرة من برا. البيت هيك صار وهيك من كل زاوية. طبعا انام ويصير الصبح واسوي كل شي. okay، كملنا الطابق الصبح. كملت هذا، سويته هيك عن شكل قلب، وهذا ايضا. وهنا أنا حطيت مثل الاضافات الصغيرة. والان راح اسوي الدرج. okay، راح استعمل درجين، اللي هو اللون الابيض اللي له هذا، واللون اللي يعني الخشبي اللي لهذا. ويلا نبدأ. okay، شوي درج. تقولون ليش سويت بهذا اللون وما سويت هذا؟ سويت تشكيلة درج من هذا، وبعدين اصعد هيك واصعد لهنا. okay، بس مو احسن انه افتح شوية هنا؟ اسوي هيك. No، ما عجبتني الفكرة. okay، عجبتني هيك. لا، ارجع على شكلها الاصلي احسن. والان راح نسوي الارضية. راح احط بالحواف هذا اللون الابيض ويا اللون اللماعي اللي هو هذا. هذا راح اخليه جوا بالارض، وهذا راح اخليه فوقه، والخشب بعدين بهذه الطريقة. وراح نكمل، احنا تقريبا راح نكمل. فهي نسوي، راح نكمل، انا راح اكمل بعدين اراكم الشكل النهائي. okay، وهذا هو الشكل النهائي للبيت اللي نفتح من هنا الباب نطب، وحطيت ثريات بسيطة هناك وهنا، وهاي مثل ما قاعد تشوفون. وهنا أنا غيرت الأضوية والجام وكل شي، وهنا أنا حطيت ثريا هيجي صايرة. Okay، كمان البيت حتى القاية سويتها عادل. وهذا منظر البيت من الخارج. Okay، sorry، وهذا منظر البيت من الخارج، روعة. أنا كلش عجبني هذا بيتي. أول مرة أبني هيج، وأول مرة أبني بيت من خشب. كل مرة أبني بيت من بلوكات، يعني بلوكات ملونة، لكن هالمرة بنيت بيتي من الخشب وطلع أحلى وأحلى. راح أسوي له إضافات بسيطة راح تشوفوها بالفيديو الجاي اللي هو تأثيث البيت الجديد، بيت المغامرات. يلا نلقاكم بالحلقة الجديدة من سلسلة مغامرة في ماينكرافت. إلى اللقاء.